بص انا مش عارف اجيبها لك ازاي، نزلت اعمل شوبينج ولقيت الشميز ده معدي 3000 جنيه. ايوه زي ما انت سمعت بالظبط كده. فقلت لا احنا نطلع على فلو. مين فلو ده بقى؟ ده شاب زيي وزيك كده عامل الستور اللي زي القمر اللي انت شايفه ده، وكل حاجه موجوده فيه بتتباع ب 400 جنيه بس. ايوه زي ما انت سمعت بالظبط كده ب 400 جنيه بس. اذا كان جاكيت، هودي، اي حاجه تتخيلها هتلاقيها في المكان ده ب 400 جنيه بس. وخلينا كده مقتنعين ان مفيش حاجه ب 400 جنيه في الزمن ده، بس عشان عيد ميلاد فلو فهو قرر يبيع كل حاجه في المكان ده ب 400 جنيه. وبالمناسبه كده صاحب المكان ده بيجيب كل حاجته من بره. يعني ايه يا عم خالد؟ يعني بيطلع لتركيا والصين ويجيب الحاجات من هناك وينزل يبيعها هنا. والراجل ده يهدى وبيرجع بضجه. يعني ايه يا عم خالد؟ يعني الراجل ده من فتره صغننه كده كان عامل اي طقم عنده ب 1000. تخيل تاخد جاكيت او هودي او اي بنطلون اي حاجه عنده ب 1000. اما لو قلت لك بقى العرض اللي كان عامله من فتره ان انت لو اشتريت اي حاجه تاخد الثانيه ب 100. بص انا مش محتاج اتكلم عن المكان ده، المكان ده حاجته بتتكلم عن نفسه. فباختصار كده يا عزيزي انا جاي اقول لك ان انت كل حاجه شفتها في الفيديو ده موجوده عنده ب 400 جنيه بس. وبالمناسبه كده حبيت افكرك ان رمضان والعيد جايين في شتاء. فباختصار كده يا عزيزي جمهوريه خالد فين هتتدلع يعني هتتدلع. ولان الفيديو مدته صغيره فمش هقدر اعرض لك كل الحاجات اللي موجوده عنده. ده غير ان عنده برفانات كتير قوي كلها اوريجينال.